هيدا الخميس. سحب كلها سوا مدام ابيض. حلوة. أنا بلدوز. بأي حرف؟ بالزين؟ حرف الزين. كل قصصك ممنوعة تحت ال 18، لازم تشتغلوا سوا. لأنه المشاهدين العرب ما في فوق 18، كلهم تحت 18. بوستك عخديداتك بعدنا مع رابعة الخميس بعد الأخبار على الجديد.